شوفوا هذا ال message ليكم هذوك المشعوذين اللي ما تخافوش من سيدي ربي. دابا هذا اللي وكلوا هاد السيدة هذه باش غادي يلقاو مولانا، اين وجه غيلقاو مولانا. فهمتيني؟ يلا. علاش؟ لانها تغفلت. مسكينه باقا صغيرة وزوينه وعندها وليداتها درتوها في شبابها وفي حياتها. الله ياخذ فيكم الحق في هذا النهار. شهيده. شهيده. بقات فيا، حق الله العظيم تبقات فيا خوتي. جات مغدوره وعيات ما داري. الله ياخذ فيكم الحق. الله ياخذ فيكم الحق. الله ياخذ فيكم الحق. اي واحد تيدير هادشي ديال التشعويذ، اي واحد تيوكل خوه المسلم، اي واحد كما كان النوع ديالو، الله ياخذ فيه الحق في هذا النهار. اذا المهم قال لك السن تيضحك السن والقلب فيه خديعه. علاش؟ اش دارت لهم مسكينه؟ اش دارت لهم؟ وباقي عليها الحال وباقا صغيرة وباقا تتمناها بنتها وبنتها وامها، وباقي المهم باقي الناس بزاف، الناس باقيين. المهم باش غتلقاو مولانا. حاسه الحمل بزاف ملي كانت هي دريه صغيرة ملي حاسه الحمل مسكينه. اش بغاو عندها مسكينه؟ ولكن خليهم الله، كاين الله، كاين الله. عند الله تلتقي الخصوم.